عاشت طفولة بائسة، تكره الحمل والولادة، وأنجبت 9 أطفال. تعرضت ل7 محاولات اغتيال، حكمت ربع الكرة الأرضية، وكانت أغنى امرأة في العالم. سمي العصر الفيكتوري نسبة لها. جمعتها علاقة مع خادمها الهندي عبدول، وكادت أن تسلم على يده. الملكة فيكتوريا، ملكة رغم كل الظروف. طفولة بائسة. ولدت ألكسندرينا فيكتوريا في قصر كنسينغتون في 24 من مايو عام 1819، وهي الابنة الوحيدة لإدوارد، وهو الابن الرابع لجورج الثالث ملك بريطانيا. توفي والدها بعد عام واحد من ولادتها، لتتربى الفتاة يتيمة دون أب. تقول فيكتوريا إنها نشأت ببساطة شديدة، ولكن المعنى الأدق أنها عاشت طفولة مقيدة، إذ كانت لا تتمتع بغرفة خاصة لها، وكانت تنام مع أمها في ذات الغرفة، وكانت تتلقى قواعد النظام المعروف باسم نظام كينغستون، والذي صمم من قبل جون كونروي سكرتير والدتها، حيث يمنع بقاؤها بمفردها أبداً، وتصل لجون جميع تحركاتها، بل حتى وهي نائمة تتم مراقبتها من قبل الخدم. وما أن لاحت بوادر توليها العرش، أخنق جون قبضته على فيكتوريا من باب السيطرة عليها لاكتساب قوة ومكانة أكبر في المستقبل، حتى قيل إنها عندما تسلمت العرش طلبت أن تبقى بمفردها لمدة ساعة، وتم رفض هذا الطلب. كانت فيكتوريا الخامسة في ترتيب تولي العرش، وفي 20 من يونيو عام 1837 أصبحت ملكة في عمر 18 بعد وفاة عمها ويليام الرابع، ولأن أعمامها لم يكن لديهم أطفال شرعيون على قيد الحياة، كانت هي الخيار الوحيد للعرش. بعد مراسم التتويج وانتقالها للقصر الملكي، نفت أمها للعيش بغرفة بعيدة، ومنعت جون من إشراكها بالحكم كمستشار لها، وأصبحت فيكتوريا أغنى امرأة في العالم، وذلك لأن البرلمان منحها راتبا سنويا بقيمة 385 ألف جنيه استرليني. الإشراك في الحكم. في إحدى الزيارات لابن عمها الأمير ألبرت أعجبت به، حتى أنها وصفته بالوسيم والساحر وذو شخصية جميلة، وما إن لبثت حتى طلبت منه الزواج ليوافق الأخير. وتمت مراسم الزواج في عام 1840 ليبدأ الحكم الفعلي للبلاد من خلف الستائر. كان ألبرت بمثابة المعلم الأخلاقي لفيكتوريا، وكان له دور كبير في قراراتها، وخاصة أثناء حملها، حتى إنها لم تلبس ثوبا أو غطاء إذا لم يوافق عليه، ما جعله يحكم بريطانيا معها، حتى قيل إنه الحاكم والملك. كانت فيكتوريا تكره الحمل والولادة، حتى أنها وصفت عملية الرضاعة الطبيعية بالممارسة المثيرة للاشمئزاز، ومع ذلك أنجبت 9 أطفال. تزوج أغلب أولادها من عائلات ملكية في أوروبا، وكانت تلك دبلوماسية اتبعها الأمراء البريطانيون لمد نفوذهم، حتى أنها لقبت بأم أوروبا. أما التطور الملحوظ في المملكة، وخاصة الثورة الصناعية التي ازدهرت في عصر فيكتوريا، ما كان ليشفع لها من محاولات الاغتيال، فقد تعرضت ل7 محاولات، واحدة منها كانت على يد مراهق أطلق عليها النار في إحدى الجولات مع زوجها، وتم الحكم عليه على أنه غير سليم عقليا، كحال من حاولوا اغتيالها في باقي المرات، ما زاد من شعبيتها أكثر باعتبارها أظهرت موقفا شجاعا ولم تتخلى عن الحكم. عاشت فيكتوريا حالة من اليأس والحزن بعد وفاة زوجها ألبرت عام 1861، وانعزلت عن الحياة العامة والاحتفالات الرسمية،
وظلت ترتدي اللون الأسود لبقية حياتها، فقد كان ألبرت مستشارا موثوقا لها وزوجا مخلصا، ما جعلها محطمة ومربطة اليدين، إلى أن بدأ يحل مكانه حارسها الشخصي جون براون، والذي أصبح حبيبها لاحقا، لكنها عادت لتعيش الفراغ من جديد بعدما توفي جون، حتى جاء خادمها الهندي عبدول الذي سيملأ ذلك الفراغ حتى وفاتها. علاقة مثيرة. في السنوات الأخيرة من حياة فيكتوريا تم إرسال خادمين هنديين لها، واحد منهما يدعى عبد الكريم أو عبدول وهو مسلم. تقرب عبدول من الملكة وعلمها اللغة الأردية، بل وشاركها في أبرز الأمور ومنحته أوسمة وجعلته بمنزلة النبلاء، حتى أصبح يجلس معها على المائدة، ما سبب غضب أولادها، كما ربطتهما علاقة قوية رجح البعض أنها علاقة أمومة حسب بعض الخطابات، فيما رأى كثيرون أن العلاقة مثيرة وغير معروفة بسبب إجبار عبدول من قبل أولاد الملكة على تسليم كل الرسائل المتبادلة معها وإحراقها أمامه بعد وفاتها. وقيل إن الملكة كادت أن تسلم على يد عبدول. حكمت فيكتوريا لفترة 64 عاما تقريبا، وغطت إمبراطوريتها ربع الكرة الأرضية، إلى أن توفيت في أوزبورن في جزيرة وايت في 22 من يناير عام 1901، وتم دفنها بجانب زوجها الأمير ألبرت في ويندسور في ضريح ملكي كانت قد شيدته من قبل لمثواها الأخير. فما رأيك بحياة الملكة فيكتوريا المثيرة للجدل؟